المشاهدين الكرام، الآن ننقل لكم مشاهدينا الكرام صورة حية ومباشرة من مطار أبها توضح بأن الحركة تسير بشكل طبيعي داخل الصالات والمرافق الخاصة بمطار أبها، والذي شهد استهداف من قبل ميليشيات الحوثي في تمام الساعة 2:21، ولكن الحمد لله الأمور تعود طبيعية. وكما نرى من خلال المسارات المحددة للمسافرين من أبها إلى اتجاه المدن التي يقصدونها، وكذلك في الصور الأخرى التي بثيناها ونبثها مباشرة الآن مشاهدينا بأن أيضا حركة القادمين تسير طبيعية. إذن ولله الحمد الحركة تعود طبيعية بعد الاستهداف الحوثي لمطار أبها، ولكن هو استهداف فاشل واستهداف سوف يقابل برد حازم وصارم من قبل قوات التحالف، تحالف دعم الشرعية، والتي أكدها العقيد الركن تركي المالكي حينما قال بأنه سوف يتخذ إجراء صارم وعاجل باتجاه الميليشيات الحوثية.